بعض الأشخاص يعانون من الشخير، أو بالأصح من ينام بجوارهم هم من يعانون من أصواتهم العالية. السبب غالبا هو التعب والإجهاد أو وجود الناميات في الأنف، وهناك أسباب عدة. ولكن هل تعرف أن الشخير قد يكون أكثر من مجرد صوت عال؟ فربما يكون علامة مبكرة لارتفاع ضغط الدم الخطير. خبراء النوم أكدوا أن الرجال الذين يعانون من السمنة ويشخرون بانتظام هم أكثر عرضة للإصابة بارتفاع ضغط الدم، والسبب انقطاع النفس النومي، وأيضا سوء نوعية النوم بسبب الشخير تؤدي لتفاقم أمراض الضغط. لذا حل مشكلة الشخير أولى خطوات علاج ارتفاع ضغط الدم، ودمتم بخير.